كرشه تبكي. الحاجة المليحه لهنا راك تاكل وكي يبرد اللحم تسخنو. غير شوية بعد. غير شوية. تكسوسي 400 اليوم رانا في عين كرشه وجينا نجربوا الكرشه المشويه. يا سيدي، هاي كرشه زبده، كرشه خروف. ما كانش كيفاه تروح لعين كرشه واللي تابع لولاية ام بواقي وما تجربش الشوا في مطعم عمي داودي الله يرحمه. والحاجة المشهورة وال spéciale في هذا المطعم هي الكرشه المشويه اللي تذوب في الفم. نقرب بعد بعد اش نقرب داير. واش لي كمية هذا؟ كثر كثر. كثر قد قد. كثر كميه. عمر وياك اخويا. اروح اروح، خلي تلعب اروح اخويا سمير. هيا العزيز. صحيت صحيت. زيد شوية حار. هاي. هيا الغالي، تفضل غالي. صحيت العزيز. كي تكون سالكة على ايفار بنا مش normal. شباب عجباتك؟ اكنا في حلا. لا. حلا. انت منذر، امسك فمك ومس امس.